كاين شي ناس اللي كيقول لك حنا في المغرب كنفخوا الروايد. لا سيدي، حنا كنصوبوا المحركات وكنصوبوا السيارات وكنسموا السيارات، كنسموها ماشي غير كنصوبوها. المنظومة الصناعية المغربية يمكن لها تبدع وتصنع كل شيء. راه ملي كنهضر على 41% ديال الطائرة، الجزء الكبير منها هو المحرك. والدار البيضاء رقم 12 في الاستثمار بالنسبة للابتكار في السيارات في العالم. المغرب خامس دولة مصدرة لأوروبا بالنسبة للسيارات، السيارة رقم 2 والسيارة رقم 3 في المبيعات في أوروبا مصنعة في المغرب. راه كنبيعوا السيارات في الألمان، في السويد وإلى آخره. المغرب وما كيتسناو، ما كتنفخوش غير فيهم الروايد. 63% ديال قطاع الغيار ديال السيارات كتصنع في المغرب في 250 مصنع اللي كيشغلوا 180 ألف مغربي ومغربية. بالنسبة للتنافسية في المقارنة العالمية، المنظومة الصناعية ديالنا الثالثة. كاين شي ناس اللي كيضربوا لي في المثال تركيا إلى آخره ولا مصر إلى آخره. المغرب رقم 3. شكون هو رقم 1 ورقم 2؟ رقم 1 هو الهند في التنافسية، رقم 2 هو الصين، ورقم 3 هو المغرب. وكنطمحوا باش نوصلوا للرتبة الأولى وكنشتغلوا عليها بفضل الرؤية ديال صاحب الجلالة. المغرب عنده استراتيجية قوية من أقوى الاستراتيجيات في العالم بالنسبة للتنمية المستدامة ومنذ زمان. Donc كنتوفروا على الطاقة المتجددة، كنتوفروا على استراتيجية بيئية معترف بها عالميا، غنستعملوها باش نخليو الكربون من المنتوج المغربي، وهذا غيعطينا امتياز كبير بالنسبة للدول المنافسة ديال المغرب. جات عندنا 810 المشاريع صناعية، منها الملفات اللي تقبلات واللي كانوا متكاملة 731، باقي واحد 25 قيد الدراسة. هاد المشاريع في 12 جهات ديال المملكة، كيغطيو 12 جهات ديال المملكة. 90% ديال رأس المال ديال هاد المشاريع رأس المال مغربي محض، وغيوفر في هاد البرامج 130 ألف منصب شغل. 70% ديال المشاريع بداو يقتنيو الأراضي وبداو كيبنيو. اليوم المنظومة الصناعية المغربية من أحسن المنظومات في العالم. المغرب كيصنع أجزاء من الأقمار الصناعية في البلاد، كتصنع في البلاد. سير نواصر كنصنعوا أجزاء من الأقمار الصناعية. 41% من أجزاء الطائرة كتصنع في المغرب، بحيث أن الرئيس ديال إيربوس كيقول لك ما كاينش شي طائرة اللي كطير في العالم اللي ما فيهاش أجزاء مغربية. هادشي ماشي حنا اللي كنقولوه، هادشي ماشي حنا اللي كنقولوه. كاين شي حوايج خاصنا نفتخروا بها، كاين شي حوايج خاصنا نفتخروا بها. اليوم المنظومة الصناعية المغربية من أحسن المنظومات في العالم. المغرب كيصنع أجزاء من الأقمار الصناعية في البلاد، كتصنع في البلاد. سير نواصر كنصنعوا أجزاء من الأقمار الصناعية. 41% من أجزاء الطائرة كتصنع في المغرب، بحيث أن الرئيس ديال إيربوس كيقول لك ما كاينش شي طائرة اللي كطير في العالم اللي ما فيهاش أجزاء مغربية. هادشي ماشي حنا اللي كنقولوه، هادشي ماشي حنا اللي كنقولوه. كاين شي حوايج خاصنا نفتخروا بها، كاين شي حوايج خاصنا نفتخروا بها.